الصحبة ويحبني أولاد وطني والجيران. شاش الخطر للعرب هذه النوبة ويوم العطلة رفت من السارة الوطن. توكلت على خالقي مول الوهبة وقصدت بلاد الخصايل والسجعان. حين وصلت تهجت قبضتني الهبة ويا وطني ما بقيت شكل كنت زمان. لا تفكر في الناس كانت كالسابة والرايح والجاي وبلاد الفرحان. هذا ما قطعنا بصور الجيبة وبلاد مهاني وعايش باللي كان. في اللي الفقر هل نجا صوت الباب مرة يرقل قبل الرحمن. دار عليها الحال قاعدة الرحبة وتحلف لها تقول كان هنا إنسان. الرحبة ويا عجبة فين لحظة القومان. الكبار اندفنوا ودرقوا بالتربة والكترة من صغارها هجروا المكان. حسرات على خيام كانت منصوبة والخير اللي كان هو الإعلان. فارنة وشعير تقلع من الغلبة والمرواني بيه تمتاز العربان. أرزة تخيب الصابة والساكن هام ما يدور عليه زمان. بالدغمة يا ملاح عزلت السابة ومن يخطط من طرعته ما عنده شان. ومن يكسب هيكون مهل المحبة وترفع شانه وقال هذا ولد فلان. لا جاه الضيف ما يبقى صعوبة. الصينية حاضرة له الكيسان. يفرح به ويمر لشوار العباء ويذبح لها خروف منذ كل العام. يتعشى الضيف واللي يلقى با ويفرش له الفرش اللي مزيان. حال زرابا وذ المخلوقين لا تلقد في الامان. يا كراني لا تبدل هضره ما كلامي معقول مرسول يا مرسول كنت مهني لاباس عايش ما بين احباب.